بوتاسيوم اللي نستعملوه في الجل دونتير اللي هي ماده حافظه اليمونتير غذائيه، معناتها نجموا ناكلوا الكيك اللي في وسطه سوربات دو بوتاسيوم دونك ما تضرش، كيما ليتيلكزيل جليسيرين اللي هي ماده حافظه ما تضرش بالكل. كيما مواد اخرى حافظه توليغي زاده في الكايي دو شارج بيو، مقبوله حتى في الكايي دو شارج نتاع لا شارت بيو. موادنا لي برودوي نتاعنا زاده يتميزوا بكونهم سون سيل d'aluminium. السيل d'aluminium هذه ماده نلقاوها في تو سكي ديودوران، في تو سكي ستيك، في تو سكي غولن. الماده هذه تسد لي بور اللي هو التخو اللي يخرج منه العرق، دونك ما تخليش البو تعرق. احنا الماده هذه ما نستعملوهاش على خاطر الغايه نتاعنا مش باش نحيوا الوظيفه نتاع التعرق اللي هي وظيفه اساسيه في البو، الغايه نتاعنا باش نقصوا التعرق، خاطر كي نحيوا الوظيفه هذه نضروا البو. هذايا من ناحيه اخرى السيل d'aluminium يدخل في وسط البور ويسد البور، والمكان اللي نحطوا فيه الديودوران ولا نحطوا فيه الغول يولي احرش، كي نمسوا البلاصه نلقاوها حرشه ويتراكم وما يخرجش من البدن، دونك ينجم يضر اكور تيرم، يعني بعد 5 سنين ينجم ممكن يعمل امراض. احنا تخلينا عليه كومبليتمون رغم اللي هو قانونيا مسموح به، وعوضناه بحاجات طبيعيه وحاجات نافعه 100% وماهيش ضاره، كيما جيل دالوي فيرا اللي عنده ان افي استرانجون يضيق البور دونك ينقص كميه العرق، وعوضناه زاده بالبيير دالان بالشب اللي زاده عندها ان افي استرانجون تضيق البور وتنقص كميه العرق. ميزه اخرى تميز لي برودوي ارفيا اللي هما سون كولورون دو سانتيز، من غير ملونات مصنوعه. كما تلاحظوا لي شامبوان لي جيل دوش نتاعنا سون كولورون، ما نستعملوش الملونات خاطر الملونات هذه تنجم تسبب حساسيه الرجي. سون دي انغريديون الرجيزون، هما مواد ينجموا يسببوا الحساسيه. احنا عوضناها احيانا في الصابون كي نحبوا باش نعطيو اون كولور نستعملوا ملونات طبيعيه اللي هما الطين، انواع الطين، لي زارجيل، الارجيل جون، ارجيل روج، ارجيل روز، كلهم يعطيو دي كولور وفي نفس الوقت عندهم وظائف اخرى يوحدوا اللون نتاع البشره، يرطبوا البشره، يغذيوا البشره ويفيدوا البشره. ميزه اخرى تميز لي برودوي ارفيا اللي كيما ما خموا في الناس اللي مش يستعملوا البرودوي ونحاول بارابين ونحاول سيل d'aluminium ونحاول لي كولورون، خموا زاده في البيئه. لي زومبالاج نتاعنا الكل سو سون دي زومبالاج ريسيكلابل، يعني دي زومبالاج قابلين للرسكله، والدليل اللي عندنا فلاش وراء كل امبالاج تدل اللي هو قابل للرسكله باش ما يتراكموش في البيئه وما يلوثوش البيئه. ان اوتر بوان فور زاده يميز لي برودوي ارفيا اللي ديما يتطوروا وديما يجدوا. التطور هذا سوكي معناتها كو سوا في وسط الفورمول في حد ذاتها نزيدوها ونغيروها ونطوروها، كو سوا زاده au niveau de l'emballage. L'emballage اللي هو معناتها لو كونتونون اللي مش يحطوا فيه لو برودوي، ديما انه يكبوا في احدث التقنيات كيما التقنيه نتاع الفلاكون اغليس نتاع لونتيتاش، وان شاء الله زاده فما حاجات اخرى جدد في الثنيه باش نغيروا لها لومبالاج. التقنيه هذه تخلي لو برودوي ما يعملش كونتاكت افيك لير، وتخلينا زاده نخرجوا الكميه اللي حاجتنا بها من غير ما نبذروا في استعمال لو برودوي. والتقنيه هذه هي من احدث التقنيات كما قلت لكم. سو ني با ان فلاكون بومب، كي يبدا ان فلاكون اغليز عنده ميزه اخرى مش كيما الفلاكون بومب. فلاكون اغليز عنده ان بيستون اللي كل ما ننزلوا احنا هكا باش نخرجوا لو برودوي يطلع البيستون باش ما يخليش الهواء يدخل في بلاصه لو برودوي، كل ما ننزلوا كل ما يطلع البيستون، دونك لو برودوي يقعد ديما محمي من الهواء دو تيل فاسون نجموا نقصوا من كميه الماده الحافظه، رغم اللي احنا ما نستعملوش مواد حافظه اللي تنجم تضر، لكن بصفه عامه قد ما نقصوا من كميه لي كونسيرفاتور قد ما تكون خير.
Donc, les secrets, ce sont des secrets généraux. عطيناهم لكم خاطر ما نخبيو عليكم حتى شيء. هذوما يميزوا لو برودوي نتاعنا بصفة عامة. توا باش ندخلوا أكثر في وسط الفورمول وباش نحكيو على دوتر سكري اللي هما بلو معناتها بلو سبيسيفيك. اسم لا مارك لو كونسيبت دو أرفيا جاي من كونه نجموا نقولوا اللي كل معناتها المنتوجات نتاعنا يحتويوا على لو جيل دالوي فيغا اللي هو ان اكستري فيجيتال اكو، ويحتويوا على الويل دارغون اللي هو ان اكستري فيجيتال ويلو. دونك اغلب المنتجات نتاعنا فيهم لي دو زانغريديون هذوما. السر هذايا هو اللي يخلي لي برودوي نتاعنا تو تيب دو بو ينجموا يتماشاو، ينجموا يفيدوا الانواع معناتها البشره الكل. على خاطر الجيل دالوي فيغا يمشي سورتو للبو غراس اميكس، يمشي خاصه للبشره الدهنيه ولا للبشره المختلطه، بوسكو كيما قلت لكم يضيق لي بور et les ostias. Les ostias هو التخو اللي يخرج منه الزيت وتخرج منه الشعره، ولي بور هو التخو اللي يخرج منه العرق. دونك الجيل دالوي فيغا مش يضيق لوستيا. كيف مش يضيق لوستيوم؟ الزيت اللي مش يخرج في البو باش يولي اقل. دونك مش يكون معناتها مش يفيد تو سكي بو غراس. بالنسبه للويل دارغون، الويل دارغون نوريسون على الاخر باسكو لي ريش اون اوميغا 9، وهذا اللي يخليه يمشي اكثر للبو سيش. كي نجمعوهم الزوز دون لو ميم برودوي اوني لا يعني دون ان برودوي تو تيب دو بو. وهذا الاسم نتاع اغذيه نيجي دونك ويل دارغون اي aloe vera. À part les deux ingrédients heavy, on a toute une liste d'actifs phares مهمين اللي موجودين في beaucoup de produits. باش نشوفوهم بالواحد بالواحد وباش نشوفوا الانواع نتاع لي برودوي الموجوده فيهم. دونك عندنا لو جيل دالوي فيغا كما قلت لكم اللي هو نلقاوه au niveau de la liste des ingrédients كي تجيو باش نقراوهم. ما نقراوش جيل دالوي فيغا، نقراو الوي باربادنسيس ليف جوز. الالوي سي لو جونغ، باربادنسيس ليسبيس نتاع البلانت اللي هو اكثر نوع نتاع صبار ميديسينال. كما تعرفوا الصبار فيه بلوزيور اسبيس، الاسبيس اللي احنا نستعملوا فيها هي اغنى اسبيس بالليزاكتيف اللي هي الالوي باربادنسيس ميلير، فاريتي ميلير. هو الاسم فيه ثلاثه حاجات، جونغ، اسبيس et variété. Donc, aloe barbadensis leaf juice, le gel des feuilles. L'huile d'argan, نلقاوه في liste des ingrédients Argania spinosa kernel oil. L'huile de pépin de raisin زيت قلوب العنب اللي هو اسمه فيتيس فينيفيرا سيد اويل. السيد هي الجرين، على خاطر ثم زيت نستخرجوه من الجرين وزيت نستخرجوه من نوايو. انت والنبته كي نقول كارنل معناتها نوايو، كي نقول سيد معناتها جرين. وطريقه الاستخراج ديما بريسيون افوا بالعصر على الطريقه البارده اللي هي طريقه فيزيائيه ما تستعمل حتى ماده كيميائيه. دونك نخرجوا الزيت كيما هو يخرج طبيعي غني بالمكونات نتاعو الكل. ان اوتر انغريديون فار اللي هي البور دو كاريتي بوتيروسبرمون باركي باتر. ان اوتر انغريديون فار ويل دو بيبان دو فيك دو بارباري اللي هي اوبونتيا انديكا دونك اوبونتيا فيكوس انديكا سيد اويل. اي انفان لو بونتينول اللي هي لا بروفيتامين بي 5. Donc, je vais passer maintenant à chaque ingrédient phare اللي هو باش نبدا بالجيل d'aloe vera اللي هو en même temps un produit et un ingrédient. Les ingrédients نتاعنا كلهم يمشيو peau et cheveux. دونك الجيل d'aloe vera يتميز بكونه hydratant. نجم نقول لكم سي لاكتيف لو بلو hydratant au monde. hydratant معناتها مرطب على خاطره غني بالماء وغني بمكونات تشد الماء اللي هما ce sont des oligo-éléments ou des sels minéraux et des vitamines et des protéines كلهم hydrosolubles يحبوا الماء ويشدوا الماء. خاطر ما يكفيش البو نتاعنا نغذيوها
معناتها نحطوها الماء، خاطر برشا ناس يشربوا حتى في الماء والماء ما يشدش في البو نتاعهم، وبرشا ناس حتى كيف يحطوا حاجه فيها الماء تتبخر. يلزم الماء اللي باش نحطوه يكون فيه مكونات اللي تشد الماء، دونك وقتها يولي ان افي هيدغاتون افيكاس، سينون ليفي مش باش يكون افيكاس. والحاجه اللي تميز زاد الجيل دالوي فيغا بار كونه ليفي نتاعو هيدغاتون افيكاس، اللي فيه ماده اسمها لينين تخليه بينيترون. خاطر كان انتم تعرفوا المواد المائيه ما تدخلش برشا للبشره نتاعنا، اغلب المواد اللي يدخلوا هما مواد زيتيه، لكن الجيل دالوي فيغا اكسبسيون على خاطر فيه ماده من عند ربي لينين اللي تخلي البرميابيليتي نتاع البو للجيل كبيره، وكيف تجربوا تدهنوا به تلقاو في ساعه ما يدخل. دونك هذاك علاش ليفي نتاعو كبير برشا، وهذاك علاش زاد وجوده في البرودوي نتاعنا سي ان اوتر سكري، لانه باش يخلي المواد المائيه الكل موجوده في وسط البرودوي تدخل في البو، ابار كونه هو باش يدخل باش يزيد يعاون المواد الاخرى المائيه باش تدخل في البو. دونك عنده ميزه اخرى استرانجون، معناتها يضيق البور، هذاك علاش ينقص العرق. نجمو حتى نحطوه ديريكتومون في الزون اللي تعرق، والا او نيفو دو نو غولون كيف نستعملوه. لي غولون نتاعنا سون تري ريش ان جيل دالوي فيغا، وينقص الزيت. حاجه اخرى ريجينيرون انتي اج، اكتيفاتور دو لا سيركولاسيون سانغين، ينشط الدوره الدمويه، ونجموا نستعملوه بور لي جون لورد، نعملوا ان مساج الساقينه دو با فيغ لو هو، ينحي هيك الالام نتاع الساقين الرزان نتاع الدوره الدمويه البخيله، توصيف والساقين بداو يوليو رزان والدوره الدمويه بدات تولي صعيبه. ميزه اخرى الي فرينور دو لا شوت دي شوفو، يحد التساقط نتاع الشعر على خاطر ينشط الدوره الدمويه. لكن هنا باش نفتح قوس راهو فما امراض نتاع شعر، فما امراض تساقط الشعر، الامراض هذوما يلزمهم يتعالجوا. لكن اذا كان واحد شعره قاعد يتيح، ما فماش مرض، ما عندوش مرض في الكوير شوفولو، عنده بتاتر شويه قشره شويه تبريه، والا عنده ستريس شنو يعمل؟ يخلي الدوره الدمويه في البو ناقصه، يخلي القلب يدق برشا، ولي فيسير يستعملوا هما الدوره الدمويه. باغ كونتخ البو تولي معناتها الكولور نتاعها تولي بال وما تستعملش الدم. كي احنا باش نعملوا ان مساج سيركولير في الكوير شوفولو قبل ما ندوشوا بساعه سافا، معناتها باش ينشط الدوره الدمويه وباش يخلي الشعره تتغذى وتيح ينقص. لكن اذا كان ثم امراض راهو في الحاله هذه بتقدر يعاون، اما مش يعالج علاج تام الامراض هذه. ان اوتر ايفي ابيزون، مهدئ. كي يبدا انسان عنده حرقه نتاع شمس والا برولور والا قرصه، مهدئ. دونك والميزه نتاعو البرودوي نتاعنا ناتيف، يعني ماناش نستعملوا فيه بودر نتاع الو فيرا ونزيدوا فيها ماء، سي لو فري جيل دالو فيرا اللي قاعد يتصنع في صفاقس، واللي قدامه معناتها البلونت قدامه، من البلونت ديريكت ناخذوا جيل ونصفيوه ونحيوا له اللاتكس اللي هي الماده الضاره ليغيتونت. وهذاك علاش ما ننصحش باش نشقوا الفاي ونحطوا الجيل ديريكت في وجهنا، سينون علاش فما معامل نتاع جيل دالوي فيغا اذا كان احنا باش ناخذوا الورقه وامورنا مريقله. بالعكس فما ماده مضره نصفيوها في المعمل، وما نجموش نصفيوها في الدار مانويلمون، اون نو بو با لو فير، يلزمها مكاكن اللي هي اسمها لاتكس، واللي هي الذر ولاصقه اللي هي في الفاس انفيريور نتاع الفوي، دونك قريبه من الجيل. نحيوها ونزيدوا نعدلوا له الحموضه نتاعو باش تكون مناسبه للبو، خاطر البو قد ما تعطيها ماده الحموضه نتاعها بعيده على البو قد ما تتعب. دونك احنا الحموضه نتاعو في السيس معدله، ويزيد نزيدوه المواد اخرى نافعه كيما باغ اكزومبل الجليسيرين، اللي هي تخلي قد ما نحلوا الجيل الماء اللي فيه
ما يتبخرش، خاطر اللي تخي ريش الجل نتاعنا اون غليسيرين اللي تخليه الماء نتاعو يبقى فيه. لو جيل دالوفيرا نلقاوه في الكريم دي مان، كريم دي بيي، في لونتيتاج، في الاوميسلير، في الكريم ميراكل، في الابري رازاج، في بلوزيور برودوي، اذا ما نقولش بريسك تو لي برودوي. ان اوتر انغريديون فار اللي هو الويل دارغون. الويل دارغون تاعنا que ce soit ingrédient ou produit, elle est biologique. تمشي peau et cheveux, elle est nourrissante, مغذية parce qu'elle est très riche en oméga 9 وهذيك اللي يخليها تمشي surtout peau sèche. Déjà c'est une huile grasse ثقيلة ماهيش كيما les huiles sèches اللي تلقاهم خفاف، خاطر les huiles sèches مش يكونوا riches en oméga 3 ومش يمشيو peau grasse. L'huile d'argan, elle est plutôt riche en oméga 9. C'est un acide gras. Elle est aussi hydratante مرطبة. كيفاش elle est hydratante؟ ترطب. اش معناتها ترطب؟ تو هي زيت وما فيهاش ماء، كيفاش مش ترطب؟ كيف مش ندهنوا الزيت باش نحميو البو نتاعنا باش ما تفقدش الماء الموجود فيها، خاصة كي تبدا بو تري سيش يضربها الهواء وما يلقاش كمية كافية نتاع زيت باش يبخر لها الماء الموجود فيها. دونك احنا كيف مش نستعملوا الزيت باش نرطبوا بطريقة غير مباشرة. ميزة أخرى elle est aussi anti-âge parce qu'elle est très riche en vitamine E donc régénérante تساعد على تجدد الخلايا. Elle augmente aussi l'élasticité de la peau donc نجموا نستعملوها في les vergetures ولا وقت اللي امرأة مش تولي enceinte à partir من 4e mois تجم تدهن avec huile d'argan في كرشها في الزون اللي قاعدة البو تزيد تتمدد باش تعاون الموليكول باش تعاون لي موليكول ديلاستين باش يتصنعوا، خاطر الجلده وقت اللي تتمدد وما تلقاش السرعه الكافيه باش تصنع لي موليكول ديلاستين تتكسر. كي تتكسر تعطي التفزرات. الويل دارغون يساعد الجلده باش تصنع لي موليكول ديلاستين نتاعها باش ما تتكسرش وباش الجلده تقعد ديما انتاكت. ان اوتر ايفي زاده تغذي الظوافر وتغذي الشعر. موجوده في بريسك لي برودوي الكل كيما كريم دو جور، كريم دو نوي، ماسك اكسفوليون، الميراكل، البور رويال، الكريم ابيزونت ولونتيتاج et beaucoup d'autres produits aussi. Un autre ingrédient phare اللي هي زبده الشمر. le beurre de karité. Donc c'est un beurre brut. شمعناتها brut؟ كما قلت لكم الاستخراج نتاعو كان بطريقه طبيعيه، معناتها شريناه طبيعي، ما نستعملوش بور غافيني. الغافيني هو بور حطينا فيه ماده كيميائيه باش نبدلوا له الريحه نتاعو. احنا البور نتاعنا الي بروت، ما حطينا له حتى ماده كيميائيه، يعني خرج بالعصر على الطريقه البارده وجمد، يخرج من الاول زيت ويجمد. البوغ اللي نستعملوا فيها فما زوز انواع نتاع البوغ دو كاريتي. فما البوغ اللي لونها اصفر برشا فيها ريحه ما نجموش نستعملوها على خاطر الريحه نتاعها قويه، وفما بور اخرى اللون نتاعها بيج وما فيهاش ريحه، وهذيك اللي احنا نستعملوا فيها. هذا احنا ما نحبوا نزيدوها حتى ماده، ما نحبوا نغيروا لها حتى شيء باش تحافظ على لي فيتامين والمكونات الطبيعيه اللي فيها الكل. Donc, le beurre de karité, يمشي زاده peau et cheveux, كيف nourrissant ou ravi, donc يمشي surtout pour les peaux sèches. Avec علاش البور رويال surtout تمشي pour les peaux sèches, régénérant, معناتها anti-âge, يساعد على تجدد الخلايا. Il est aussi cicatrisant. لهنا نحب نقول cicatrisant مش معناتها واحد عنده جرحه بالدم ومش يذهب بالبور رويال قال شنو تري ريش اون بور دو كاريتي، لا يلزم الجرحه تكون شايحه وصغيره مش غارقه. اي سورتو لهنا نحكي على لي ريدول، لي ريد الصغار اللي خاصه في البو اللي تبدا سيش، خاطر البو اللي تبدا سيش فيها بلوزيور معناتها كي الجروح هما دي ريد صغار كيف اليدين زاده كيبداو شايحين برشا. دونك البور رويال نتاعنا اللي فيها 70% من البور دو كاريتي الي سيكاتريزونت، تعاون الجروح هذوكم باش يبراو في سا.
un autre effet augmente l'élasticité de la peau, donc تعاون زادة على صناعة les molécules d'élastine, donc عندها un effet anti-vergeture. donc النساء اللي ما يحبوش يستعملوا الزيت يقول لك انا الزيت كي ندهن بالزيت ما نحبش، نحب ان بور، ينجموا في عوض يدهنوا بالزيت، في عوض يدهنوا بالويل دارغون يدهنوا بالبور رويال، الزون اللي ممكن فيها فيرجتور ولا اللي مش ينجم تتكون فيها فيرجتور وقت اللي وقت اللي الماس نتاع البدن تتغير، مثلا وحده باش تعمل ريجيم والا مراه باش تحبل والا دونك البو باش تتغير باش تتمطط والا مش تصغر، تستحق الماده اللي تعاونها باش تكون élastique أكثر. عندها زادة un effet apaisant من les coups de soleil. donc هذيك علاش موجودة في l'écran solaire نتاعنا، موجودة في الكريم apaisant نتاعنا، موجودة في l'anti-tache، في l'après rasage، في الكريم ميراكل، في البور رويال، في beaucoup de produits، في الكريم de jour، كريم de nuit، كريم بي، كريم main، سيكسي كريم aussi etc. un autre ingrédient phare اللي هو زيت قلوب العنب. زيت قلوب العنب هو زيت يمشي خاصة للبو غراس، خاطر سي اون huile sèche. زادا بو اي شيفو كوم تو لي انغريديون اللي نستعملوا فيهم. الميزه نتاعو اللي هو انتي ريد زاده، اتينيو لي ريد، ينقص من لي ريد، يعدل الزيت، هذاك علاش يمشي بو غراس. سي اون huile sèche كي ريش اون اوميغا 3، وعنده زاده ان ايفي اكليرسيسون، يفتح لكن وحده مش كافي باش يعطينا فريمون نتيجه معناتها واضحه، وهذاك علاش موجود في الكريم انتي تاش نتاعنا، اما مش وحده، مع مكونات اخرى اللي عندها ان ايفي اكليرسيسون، دونك يعاونها باش نتحصلوا على ان ايفي انتي تاش افيكاس. موجود في الكريم دو جور والكريم دو نوي، في الميراكل، في البور رويال، في الماسك اكسفوليون، في الكريم بيي سيك اي ابيمي، وفي الماسك وفي نوتر في السيكس كريم. Un autre ingrédient très intéressant اللي هو huile de pépin de figue de barbarie، زيت قلوب العنب، زيت قلوب الهندي، يمشي زاده بو اي شيفو. الزيت هذايا هي سي اون huile انتي اش باغ اكسيلونس، على خاطرها اكثر زيت في العالم غني بالفيتامين او، وتعرفوا الفيتامين او عنده ان ايفي انتي ريد اي انتي اش. ديجا نلقاو 1 غرام دو فيتامين او باغ كيلوغرام دويل فيجيتال، هو من اغلى الزيوت في العالم خاطر الروندمون نتاعو الي فابل، دونك يلزمنا كميه كبيره من القلوب الهندي باش نتحصلوا على كميه صغيره من الزيت. سي اون huile éclaircissante aussi، وهذاك علاش موجوده في الكريم انتي تاش نتاعنا، باسكو لي ريش اون اوميغا 6. اوميغا 6 هي سي ان اسيد غرا اسونسييل، ونجموا نسميوها زاده فيتامين اف، فيه 60% oméga 6 اللي عندها un effet éclaircissant. C'est une huile aussi cicatrisante، donc تمشي زاده بالباهي للبو سيش. موجوده عندنا في الكريم دو نوي، في الماسك اكسفوليون، في الكريم انتي تاش، وفي البوشاب. Et un autre ingrédient, et notre sixième ingrédient phare, اللي هو البونتينول، اللي هي la provitamine B5، ونقراوها في الليست des ingrédients بونتينول. تمشي بو اي شوفو، elle est très hydratante، ترطب على خاطرها سي une provitamine hydrosoluble، تذوب في الماء وتحب الماء، دونك تشد الماء. دونك كي نلقاوها موجوده في البرودوي نتاعنا، كي تدخل للبو نتاعنا باش تشد الماء، على خاطر كما قلت لكم ما يكفيش ان نشربوا الماء والا ان ندهنوا افيك دي كريم فيهم الماء، يلزم مواد يعاونوا الماء هذاك باش يشد او نيفو دو ديرم. دونك هي سي اون برو فيتامين هيدروسولوبل، تذوب في الماء وتشد الماء، هذاك علاش هي تري هيدراتونت. عندها زاده ان ايفي انتي انفلاماتوار، مهدئه ضد الالتهابات، تقوي الشعر زاده، والغون لي شوفو بريون، وهذاك علاش موجوده في الجام كابيلير نتاعنا. دونك نلقاوها في الانتي تاش، في البيبي كريم، في لي شامبوان نتاعنا، في ليكران سولير، في الاو ميسلير، في الجيل انتيم، في الجيل اماسيسون، في الكريم بيي تري سيك ابيمي، في الماسك اكسفوليون،
في السكس كريم في beaucoup de produits. Donc, et enfin, je passe à la cartographie de nos produits. Donc, les produits internes, قسمناهم selon plusieurs axes. Donc, on va commencer par l'axe des soins, اللي هي قسم العناية اللي فيه soins du corps, soins visage. في soins du corps عندنا البوشاب, الميراكل, الكريم pied sec et abîmé, gel amincissant, crème main, crème pied et l'anti-moustique. في السوان فيزاج عندنا الاو ميسلير, عندنا لابري-رازاج, عندنا الكريم جور كريم نوي, بيبي كريم, سيكس كريم, écran solaire et anti-tache. Donc dans le deuxième axe اللي هو l'axe d'hygiène, يعني tout ce qui est المواد اللي تنظف, عندنا hygiène du corps, hygiène visage et hygiène intime. في l'hygiène du corps, on a les gels douche, les déodorants, les body splash, le savon antibactérien Silver, le savon miracle, le savon noir, les lingettes antibactériennes et le déodorant pied. في l'hygiène visage, on a l'eau micellaire, on a le gel nettoyant, on a le masque exfoliant et les savons. Et au niveau de l'hygiène intime, on a le gel intime. Donc, le troisième axe, c'est l'axe des capillaires. On a nos 4 shampoings. Shampoing cheveux gras, shampoing cheveux donc, colorés, shampoing anti-pelliculaire et shampoing pour cheveux gras. On a l'oil replacement, le masque et les colorations sans ammoniac et à faible dose d'ammoniac. Un autre axe, c'est le maquillage, les filles, le sous-axe teint, le sous-axe lèvres et le sous-axe yeux. Le sous-axe teint, on a les fonds de teint avec les 3 teintes. Les lèvres, on a les lip gloss, le magic pen et les rouges à lèvres. Les yeux, on a les 2 mascaras, les crayons donc, pour les yeux, le crayon colle et l'eyeliner. Une autre classe aussi, l'essentiel, اللي فيها المواد اللي يلزم يكونوا موجودين في كل دار, خاطرهم vraiment ils sont très essentiels, كيما l'apaisante, le gel d'aloe vera, le gel dentaire, le bain de bouche, l'huile d'argan, les 3 roll-on, le beurre royal et le baume à lèvres. Une autre classe aussi, les compléments alimentaires. On a nos 4 compléments alimentaires, la spiruline, le Max Maca, le coupe-faim Slimmy Free et le fameux Healthy Snack, le New Healthy Snack. Et enfin, la classe des parfums. On a maintenant 4 parfums pour hommes et 6 parfums pour femmes. Donc, en ce qui concerne notre cartographie produits, اللي ديما هي تتطور وديما معناتها ينضافوا لها d'autres produits. Donc, نقول لكم merci pour votre écoute et je vais céder la parole à Madame Asma Sharfeddine pour parler de la peau et les types de peau. مناش متكونة وشنو هما لي ديفيرون تيب دو بو, وحاجة أخرى كيفاش نعرفوا لي تيب دو بو. احنا باش نسهلوا لكم توا comment on va connaître plus ou moins les types de peau باش نجموا ننصحوا les produits adaptés. بل كل حاجة باش نفهموا شنو البشرة منش متكونة. كما تعرفوا هو ان تيسو وهو عضو من أعضاء الجسم كما أي عضو آخر, عنده دي فونكسيون, عنده مهام, عنده دي رول, يحمي البدن الكل وعنده بوكو دو رول تنشوفوهم مع بعضنا, ولازمنا نحافظوا على هالبشرة هذية وعلى هالعضو هذايا. أول حاجة لازمنا نعرفوا اللي البشرة متاعنا متكونة من 3 طبقات, دونك 3 كوش. أول واحدة هي ليبيديرم, ثاني طبقة هي لوديرم, وثالث طبقة هي ليبوديرم. معناتها هذايا العد متاعهم, معناتها الأولى ليبيديرم, بعد باش نلقاو الثانية اللي هي أغرق شوية, والثالثة بالكل هي لا بلو بروفوند. كيما قاعدين تشوفوا هنا سور لو شيما, معناتها باش تبدا عندنا فكرة مناش متكون هالأورغان هذايا متاعنا.
فهمتش علاش سا بلوك. بوتي بروبليم تكنيك. j'arrive pas à avancer. سامحوني. هناك نتبع فيا تنجمش تشوفوا توا سور لو شيما. دونك عندنا الكوش الاولانيه اللي هي ليبيديرم كما تشوفوا مكونه زاده هي من طبقات. الكوش الثانيه هو لو ديرم متكون زاده من دي سيلول تنشوفوهم من بعد واللي هما ريسبونسابل باش يعطيونا زوز دو بروتيين مهمين جدا للجونيس نتاع البشره نتاعنا اللي هما الكولاجين والإلاستين ما نسمعوا بهم ياسر. وعندنا ليبوديرم اللي هي لاكوش لا بلو بروفوند الغارقه بالكل اللي متكونه من مثلا من دي سيلول اسمهم اديبوسيت واللي هما يكونوا بلاسي على الميسكل نتاعنا. قدم شويه من هنا يفضلك. سامحني. زيد قدم ترى زيد. باش نقول لك حاجه، انا كي نقدم بالكورسور ما يقدمش لي بلوكي وسي، نجم كي نقدم بالسوري. ايوه انا ما عنديش سوري. انت تابا سوري.